عرفتوا كيف؟ فانه نسيت اتعطر، رح اتعطر والم كل power bank ات البيت. و by the way كنت رح انسى الفرشايه، رح احطهم مشان اطلع معي على المطار، لانه انا شغلتي وعملتي بس اضل امشط شعراتي. وها هاي حطينا الفرشايه. بدي اخذ هذا ال cover اللي بيلزق بكل مكان. كمان انا عم اكتشف اشياء جديدة الصراحة، فانه نعم حاط okay هون. وهلا بحط ال power bank ات او ال power banks. بتفكر في ايه حد؟ okay by the way قصيت شعراتي صار لي اكثر من، يعني اكثر من اسبوع قاصصتهم، فانه نتفة صغيرة، نتوفة صغيرة وبس. يلا نسافر. okay يا جماعة، so اورجيكم الشناتي، الشناتي. so اللي صاير انه لين كانت بتصوير، فخلصت وطلعت، طلعت فورا على المطار. المهم فلين رح تسوينا فورا على المطار، بس مصطفى بس رح تسوينا فورا على المطار. نحن اخذين شناتيها، so شنطايت لين غير شنطايت مصطفى غير شنطايت. المهم نسيت اودع سيارتي، نسيت اودع اهم حدا. نسيت تودع التحميلة. بس يا شو؟ المهم نسيت في ميك اب. نسيت تودع ميلو. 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 عادي اشتري له هدية هونيك.